أول قصيدة في مصر. ما بكتبش القصايد فيكي بالساهل، برغم إن القصايد فيكي تستاهل. ما بكتبش القصايد فيكي بالساهل، برغم إن القصايد فيكي تستاهل. وأنا عمري ما كنت في حرفتي عاجز ولا جاهل، لكن ساعة ما أقول إني هقول فيكي ألاقي الحرف جوايا ما بين مقتول وبين قاتل. وعارفة كل ده من إيه؟ بحس إن الكلام عنك سحابة عالية فوق فوقي، وأنا واقف على قلبي وعلى حبي وعلى شوقي وبرضه لسه مش طايل. ولما يقولوا غنلها وقول الشعر في عينيها عشان يرضى عليك نيلها وتعدل بختك المايل، أرد بكل إحساسي منيش قايل. يا مصر الشعر في عينيكي ماهوش سطرين بيتقالوا، ولا موال بيتغنى وانا قايله ومتقاله. يا مصر الشعر في عينيكي ماهوش سطرين بيتقالوا، ولا موال بيتغنى وانا قايله ومتقاله، ولا شوية كلام شعرات بيتحطوا ويتشالوا. يا مصر الشعر في عينيكي جبال عالية وحمل تقيل يشيلوا ابنك الفارس، وانا لسه مانيش فارس، لكن حاسس بإني هبقى يوم هو. ساعتها يما تبقى الكلمة من جوه، وأبقى قد قول قلبي ومد إيديا لإيديكي. ساعتها بس أستاهل أقول الشعر في عينيكي. يا شايلة كتير على كتافك ومش همك وبتشيلي. يا شايلة كتير على كتافك ومش همك وبتشيلي، وساقية الكل من دمك وبتقولي فدا نيلي. يا أيوبة يا غلبة وانت مغلوبة، يا نسمة في عز صيف باردة وحضن في عز ليل طوبة. بحبك وانت مش غيرك، بحبك لما تبقى انت بطين الزرع وبخيرك في عشة صغيرة سكنتي. بحبك وانت مش هانم ولا لابسه الكعوب عاليه وماليه وشها احمر. بحبك وانت فلاحه ولابسه الحشمه والطيبه وعلى جبينك عرق اخضر. واحبك لما القاكي بتتوضي بميه نيلك الاسمر وبتصلي على الترعه وفرده الكون مصليه. بحبك وانت مصريه، ما تبقيش واحده منسوخه وممسوخه. ما تبقيش واحدة منسوخة وممسوخة في آخر الصف مرمية. يا أمي ارفعي راسك ودوسي كل من داسك وحبيني. أنا شعبك، أنا ناسك، أنا أرضك، أنا فاسك، أنا العايش بأنفاسك، أنا العطشان لنقطة فيضة من كاسك. لا أنا طمعان أنول ذهبك ولا ماسك، ده أنا ماسك بإيدي الجمر طول عمري، ولا خيبت يوم ظنك ولا كدبت إحساسك. ولو عايزة أكون تاجك، وأكون لو عايزة كناسك، وأكون علمك وأكون ألمك وأكون حبرك وكراسك، وأكون كرباج على ظهر اللي يوم غشك وقرب إيده من وشك وقالك إنه من جندك وحراسك، وعلى الخد اليمين ضربك وعلى الخد الشمال باسك. يا أمي حسي بوجودي، ده أنا الكلمة اللي فوق سطرك. يا أمي حسي بوجودي، ده أنا الكلمة اللي فوق سطرك. طب أعمل إيه عشان خاطرك؟ عشان خاطرك أكون مدفع وحارب في صفوف الجيش، وأكون أجدع وحارب في طابور العيش. ولو ينفع أعيش زي الملايكة هعيش، ولا آكل ولا أشرب ولا أحزن ولا أغضب، ولو كان اللي جاي أصعب ولا يهمك. ما أنا اتعودت يا غالية على الغليان، أنا اتعودت يا غالية على الغليان، وإن الفاضي دلوقتي صبح بيصب في المليان، وإن المكسي
عايز هدمة من العريان، وإن سعادة الشبعان بيطلب لقمة من اللي مقضي طول عمره نهار رمضان. أنا اتعودت على الدنيا اللي بالمقلوب، وعلى اللي بيته مبني إزاز لكن واصل فيحدف حلمنا بالطوب. أنا اتعودت على الجري اللي للمتاعيس، وعلى الزفة اللي فوق أرضي ومش ليا، وماشي فيها ألف عريس وبنت بنوت. حلمت في يوم تكون ليا وأكون ليها، حلمت أسكن على نيل رمشها الصافي وقابل بكرة في عينيها. حلمت بكل شيء فيها، وفجأة ألاقي أحلامي سما عمالة بتمطر سيول كوابيس، فأقوم من نومي من فزعي ألاقي الصبح بيشقشق على وجعي. يصحيني بكى الأشعار، فأغسل وشي بالأخبار، وحضر من همومي فطار يكفي قلبي طول الشهر، وأغمس لقمتي بالقهر. ولما أشبع من الأحزان أبوس على إيدي وش وظهر، وأقول نعمة. هتفرق إيه نشوف الدنيا أو نعمة؟ يا مصر القلب مش قادر يشوف غيرك، ولا قادر ينول خيرك، ولا قادر يكون من غير جناح طيرك. لكن برضه بيستحمل يقول عادي ولا يهمك. أنا اتعودت يا غالية فما تدقيش، ما أنا هفضل كده عايش على أمل إني بكرة هعيش، وأقضي نهاري مش فارقة ألاقي اللقمة أو ملاقيش، وأنام برضه جعان لكن أخاف أحلم بسوء العيش.